السلام عليكم المشاهدين، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه مرة اخرى ان شاء الله. قلت لكم بواحد الفيديو قبل من هذا، غنقولها لكم حتى دابا. ندخل عليكم الصحة والسلامة وبالهنا. معكم شهيوات خديجة ام اكرام. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم العسل. عندنا 2 كيلو سنيده، عندنا ليمونه حامضه، عود ديال القرفه البنات، لتر الماء، وعندنا الكوكوط. غنشدو هاد السنيده، هاد 2 كيلو د السنيده البنات، غنخويوها بالكوكوط 2 كيلو كامل البنات. السنيده اللي تتكون شوية رقيقه، تكونش ديك الغليظة. يطرق الماء، نجيبو البنات، غادي نقلبو هاد السنيده مزيان هنايا. هاد الكاس البنات هنا يطرو، هنا ما كاملش يطرو، ولكن كملت بهاد الكاس باش يكون يطرو الماء، يطرو الماء في 2 كيلو سنيده، يطرو الماء في 2 كيلو سنيده. نحركوها مزيان. وإلا كان عندكم القالب ديروا القالب، انا تنفضل السنيده على القالب الصراحة. القالب تيبغي ديريه وتخليه بالليل، تخوي عليه الماء وتخليه، ولكن راه تيحجر البنات. انا بعدا القالب تيحجر، تيعجبنيش العسل ديالو، تتعجبني سنيده، تتعجبني البنات نخدم سنيده. نقطعوا الحامض ديالنا طرانش ونحيدوا ليهم دوك العظومه البنات. الا كان شي عظم هكايا نحيدوه. مع تحضيرات رمضان، الله يدخلوا علينا الصحة والسلامة والرزق. بغيت نشارك معكم العسل، علاش لا، وغنشارك معكم البنات الشباكيه. راك دابا الخدمة راه عندي شي 4 الناس ديما تيطلبوها ليا. غنشدو هاد الحامض والليمون، حامض والليمون، ليمونه وحده البنات وحامضه. صافي ها هو السنيده دابا هنا البنات. السنيده بعد ما حركتها راه دغيا تدوب، راه درت ليها الماء دافي شوية، راه ماشي طايبه البنات ولكن دافي، باش ديك السنيده تولي ليا بحال السيروره. ما غنسدش عليها البنات. السر ديال العسل هي ما تسديش عليه في كوكو، الا سديتي عليه تيتحجر ما تعرفش قياسه. خليه يطيب على خاطر، واخا يجلس عام عام ما تيحجر ما والو. بتجربتي يا البنات، والله الا بالتجربة ديالي. المشاهدين داخل الوطن وخارج الوطن، تقول يا خديجة بركة على البنات البنات البنات، لا رجال ولا نساء ولا وليداتي ولا بنياتي ولا اللي قدي، مرحبا به. والناس القدام مرحبا بهم، والناس الجداد. الناس قلبت البنات، الناس القدام مرحبا بهم، والناس الجداد تا هما مرحبا بهم. قناتهم. وهاد العود القرفه البنات حتى تتغلي مزيان، وهذا غادي نرميه ان شاء الله باش ما تجينيش ديك القرفه غالبه على الحامض والليمون. هاد العود غنخليه ديال القرفه من بعد. غندوز نشعل البوطه. ونخليها البنات يطيب على خاطر. هانتوما دابا نحولكم ان شاء الله معايا البوطه. ندير باقه الكوكوط. نحضر معكم اليوم العسل، ومن بعد خوتي غادي نحضر معكم ان شاء الله فيديو ديال الشباكيه وكيفاش التشبيكه وكيفاش المبتدئين. اي حاجة البنات، اي حاجة درتها مشاهدين غنشاركها مع خوتي. اللي قسم لي الله راه قايلها لكم وعاود قايلها لكم. قناتي بسيطة على قدي. ان شاء الله من يرزقني سيدي ربي الكريم نقدم لكم اي حاجة في القناة. المهم داكشي اللي كان البنات غنشارككم مع خوتي. درت العسل نشارك معكم العسل، درت الشباكيه غنشارك معكم الشباكيه. اي حاجة درتها في داري ولا قسمها لي الله تنشاركها مع خوتي. والله يحفظكم، تتنساوني من ال like، وفضلا ليس امرا. واللي دخل جديد وشاهدني يشارك، يدخل عندي القناة ويشارك. الله يرحم لكم الوالدين. ها انتم البنات، انا رديت اخوتي هنا. جيب باش نحرك معاكم. ها نتوما راه دابا مع داك الماء سخون تيولي بحال ال sirop. هذا هو السر ديال العسل باش ما يجيش محجر. نديروا ليه شوية الماء دافي مع سنيده. منين نخويو السنيده نخويو عليها شوية ديال الماء سخون، ما تيكونش طايبه البنات، راه غير دافي باش دغيا تدوب لينا ديك السنيده تجي بحال ال sirop. هو هادشي اللي كاين اخوتي. المهم بعد ما يبدا يغلي وبعد ما يوجد ان شاء الله نمشي معكم مرحلة مرحلة ديال العسل. هانتوما البنات، ها هو نوري لخوتي من يبدا يغلي. هانتوما يا تيولي بحال ال sirop. صافي دابا هكايا غنخليه يطيب على خاطرو، على خاطرو يطيب. وغنوريكم اخوتي المرحلة ديال الطياب باش غادي يوصل للطياب. غادي نوريكم عاوتاني. مالك يا اكرام؟ ها تتشوفي توحشي شباكيه؟ يلا راك دابا راه ما كاينه دابا الشباكيه، ها السفوفه، يجيب الله الرزق. صافي المشاهدين، دابا ها هو غلا، غنخليه تيوصل لمرحلة الطياب ان شاء الله ونتلاقى معاكم. ها نتوما البنات دابا، ها نتوما يا راه بدا تيحضر، راه قريب دابا يوجد البنات. شفتوا؟ ها نتوما تيولي لنا هاد الحامض والليمون تيولي فيه هذيك بحال محمر، تولي ديك التحميره فيه، عندك التحميره تولي معسله البنات، معسل. ولي الحامض والليمون ولي معسل، تيتعسل الليمون والحامض باش نعرفوا راه العسل ديالنا وجد. ها نتوما خوتي كلشي راه درتو قدامكم قدام الكاميرا، وتنخليه تنقص عليه ملي تنديرو يغلى، تنقص عليه اخوتي البوطه وخليه يطيب على خاطرو باش ما يديرش، باش ما يحجرش البنات. صافي دابا ها انت راه ما قريب يوجد، باش ندير فيه لا اتاي لا والو، غير جوج حامضات. ها انت راه قريب يوجد البنات. ها نتوما شفتوا، ها دابا راه جهدت عليه البوطه باش تشوفوا متى تطلع هاد الرغوه. هاك راه قريب يوجد، ها تنسد عليه ما حتى حاجة. واخا تشوفوا الغلاقه البنات حدايا راه ما تنسدش عليه، تنخليه يطيب على خاطرو. ها هو راه قريب يوجد دابا. هانتوما البنات قريب دابا يوجد، تتولي فيها ديك الكشكوشه هكايا، راه قريب يوجد، تولي هاد الكشكوشه غادا الحموريه شوية، صافي راه قريب. الكاميرا وغادي نوريكم اللون اللي فيه العسل، بلا اتاي بلا والو. ديروها الطريقة ما تندموش عليها، وخلوا لي خوتي شي commentaire، وإلا جربتو خلوا لي commentaire. وهادشي اللي كاين اخوتي. ها نتوما نزومي عليه نيت، شو ها العود ديال القرفه، الحامض والليمون، ما كاين لا اتاي لا والو، طبيعي. وبعد ما يبرد اخوتي نتلاقى معاكم. ها هو حيدت اخوتي من فوق البوطه، ها نتوما الا سد دابا دير شوية هنا. ها نتوما تيهبط خيط واحد، غندير اخوتي شوية هنا. هو هذا العسل اللي حضرت معاكم، غنخليه اخوتي يبرد وغادي نصفيه ان شاء الله. ومن غندير به الشباكيه نفسه هو اللي غادي نصاوب به ان شاء الله الشباكيه. روجتو الشباكيه البنات وغتشوفوه معايا. ها نتوما البنات بعد ما يبرد راه باقي سخون البنات، تنوريكم. بقيتو العسل خيط واحد هكايا راه مزيان. وملي نبدا نصاوب بها خوتي الشباكيه راه غادي غتشوفوه معايا. خيط واحد تيهبط هكا راه مازال باقي ما بردش. هانتوما البنات دابا خاصني اخوتي نهز هادو نحيدهم، ندير هاد الشبكة. حدو باقي سخون البنات، نحيدو الحامض. وهاد القرفه البنات والحامض راه ملوحهم، غنديرهم في الطاسه وغادي نخدم بيهم بحال الكيكه، بحال غاديش نلوحهم اخوتي هادو. الطاسه اكرام. بحال هكا البنات نديرهم في الطاسه بحال هكايا، تكون كيكة ولا تكون بحال شي حلوة درناها ولا. نديروهم تزيين بلا ما نلوحوهم بلا والو. خليهم اخواتي البنات يبردوا، وهذا غنسد عليهم. ايوا صافي، هذا هو العسل ديالنا اللي حضرت معاكم. مازال البنات راه باقي سخون. من غنصاوب الشباكيه راه كما قلت لكم في نصاوب الشباكيه ان شاء الله، راه هو اللي غنحضر. ملي غنصاوب الشباكيه راه هو اللي غادي نديرو التحضير ديال الشباكيه. ايوا هادشي اللي عطا الله اخوتي حتى الفيديو ان شاء الله واحد اخر. شاركت معكم دابا العسل، وكما قلت لكم في الاول ديال الفيديو نشارك معكم الشباكيه ونشارك معكم ان شاء الله الصفوف، نشارك معكم اي حاجة البنات درتها في هاد سيدنا رمضان. الله يدخلوا علينا الصحة والسلامة والرزق، وكل واحد باش ما تمنى ان شاء الله في حياته. هنا غادي نسد عليها خوتي حتى هي يبرد وعاد نسد عليه. وهنايا ها هو هابط البنات خيط واحد، تخافوش منه ولا تقولوا غيتحجر ولا. هنا راه برد. راه طيب مزيان، تخافوش منه اخوتي. وهذا هو الفيديو، وان شاء الله حتى الفيديو الجاي، الفيديو القادم ان شاء الله، ونتلاقى معاكم. وعاونوني اخوتي بال like، واللي شاهد هذا الفيديو عاوني بال like يتفرج فيه من الاول حتى الاخر باش تعم الفائدة، و partager اخوتي، وعاونوني بال like، شاركوا معايا في القناة، الله يسهل عليكم. كاع اللي شافني يشارك عندي في القناة. المشاهدة اخوتي طايحة ليا، الله يحفظكم وبسلامه عليكم. تهضري يلا قولي. السلام عليكم المشاهدين، لاباس بخير، كي دايرين مع الصحة؟ عافاكم واخا تعاونوا معنا ب like و commentaire باش يوصلكم الجديد. ديروا لنا like، ديروا لنا like، كيديروا. شكرا.